السلام عليكم ورحمة الله. هذا الفيديو شرح لطريقة فك وتركيب الكرسي الخلفي للمحرك. ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وأيضا اتركوا الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي، وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل. هذه السيارة فيها 4 كراسي، 3 في الأسفل و1 في الأعلى. أصعب واحد في الفك والتركيب هو الكرسي اللي موجود في خلف المحرك لصعوبة الوصول له ولأن المكان بيكون ضيق. راح استخدم حبة مقاس 17، بركب عليها مفصل يسمح بحرية الحركة بزوايا مختلفة، وبركب عليها تطويلة ندخلهم مع بعض من أعلى المحرك. بين المحرك وبين الثلاجة بيكون في عندي مجال إني أدخل الأداة. طبعا بيكون في عندي مسطرة البخاخات وأيضا الضفيرة الأساسية للمحرك. قبل هذا لازم نفك الإطار الأمامي من جهة الراكب، وبعدها نبدأ نثبت اللقمة أو الحبة على الصامولة الخاصة بالكرسي اللي موجود في الخلف. نركب تطويلة ثانية حتى يسمح لنا أن نقدر نحرك المفتاح بسهولة. ننزل أسفل السيارة ونفك ال3 صواميل اللي تثبت الكرسي من الأسفل إلى قاعدة السيارة. كراسي المحرك هي عبارة عن قطعة تتكون من المعادن وأيضا المطاط. الهدف منها هو تقليل الاحتكاك ما بين المحرك وقاعدة السيارة، لأن المحرك بطبيعة الحال تكون فيها اهتزازات بسبب حركتها المستمرة، فحتى هذه الاهتزازات ما تنتقل بصورة مباشرة وقوية إلى جسم السيارة، بيكون في قواعد وكراسي يكون في داخلها مطاط تمتص هذه الحركة بأكبر قدر ممكن، بحيث أن الحركة توصل إلى جسم السيارة بشكل أنعم. نروح لجهة الإطار الأمامي من جهة الراكب ونفك الصامولة اللي في الأعلى. حتى نقدر أن نرفع المحرك ونشيل الكرسي الخلفي من مكانه، نحتاج إلى أن نفك الكرسي اللي يثبت المحرك من الأعلى وأيضا الكرسي الأمامي. فنبدأ نفك الكرسي اللي في الأعلى أول شيء. الأسباب اللي تؤدي إلى تلف كراسي المحرك هو انتهاء العمر الزمني لها. إذا استخدمت الكرسي مدة طويلة فبطبيعة الحال المطاط مع الاستخدام الكثير والتعرض للاهتزازات يبدأ يتلف. وأيضا سبب آخر هو الاستخدام العنيف للسيارة والتعرض الكبير للحفر والمطبات بشكل مستمر يؤدي أيضا إلى تلف الكراسي. نبدأ نرخي البرغي اللي يثبت الكرسي الأمامي للمحرك، ولازم ما نفكه بشكل كامل وإنما نرفع البرغي إلى أعلى شيء ممكن. الهدف حتى المحرك ما يترك مكان الكرسي ويصير حر الحركة، فيسبب لنا مشكلة ممكن المحرك يتعرض للسقوط. الهدف من إرخاء البرغي
هو أن نعطي مجال أكبر لرفع المحرك من قاعدة السيارة حتى نقدر أن نطلع الكرسي الخلفي بشكل سهل. نبدأ نرفع المحرك ونخلي أسفل المحرك الرافعة، ونخلي بين الرافعة وبين حاوية الزيت الخاصة بالمحرك قطعة صلبة كبيرة. أنا استخدمت هذا الطابوق. لازم تكون القطعة كبيرة حتى يوزع الضغط على أكبر مكان ممكن، لأنه إذا استخدمنا قطعة صغيرة أو قطعة خشب ممكن يؤدي إلى أن الضغط يكون في منطقة صغيرة فيؤدي إلى اعوجاج في حاوية الزيت. نرفع المحرك شيء بسيط ونروح نتأكد من الكرسي الخلفي للمحرك أنه تحرر من مكانه. بعدها إذا احتاج إلى الرفع نرفع شيء بسيط بحيث أن ما نرفع المحرك بشكل كبير حتى ما تتضرر الأجزاء المتصلة بالمحرك وتتعرض للشد. بعد ما رفعنا المحرك وتأكدنا أن الكرسي اتحرر من القاعدة اللي يجلس عليها المحرك، وقتها نبدأ نحرك الكرسي ونطلعه إلى الخارج. لأن المكان ضيق نحرك الكرسي بزوايا مختلفة حتى يطلع من مكانه. أعراض تلف كراسي المحرك هي ظهور صوت ضرب قوي عند المرور بالمطبات والحفر، وأيضا إذا كان الكرسي تالف بشكل كبير راح يظهر صوت ضرب عند الضغط على دواسة البنزين في حال سير السيارة. كذلك اهتزاز كبير للمحرك عند تغيير الغيارات من ال P إلى ال R إلى ال D. بعدها نركب الكرسي الجديد، وبنفس خطوات الفك نعيد تركيب الكرسي إلى مكانه، وباقي الأجزاء نركبها مثل ما كانت. في نهاية الفيديو ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وأيضا اتركوا الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي. وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل.